السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد على القناة، جبت لكم جديد ديال الموديلات ديال الجلابه لسنه 2024 باخر ما دارجين على الموضة. جبت لكم تشكيله اللي هي متنوعة غتعجبكم وغتنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتعرفوا حنا مقبلين ان شاء الله يا ربي، دابا حنا في رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبكل المتمنيات يا رب. وكاين اللي بغى يفصل شي جليلبه هكا العواشر اولا العيد اولا شي حاجة، كيبقى حاير. انا حطيت لكم هاد التشكيلة اللي هي متنوعة باش تستافدوا منها. حطيت لكم يعني واحد المجموعة اللي هي متنوعة، تشكيله متنوعة غتستافدوا منها. كاين اللي كيبغي يخيط شي جليلبه اولا شي حاجة، كيبقى حاير لا من ناحية ديال التويب، لا من ناحية ديال الخياطة، لا من ناحية ديال كيفاش من اللوين غيدخل مثلا في الجلابه. انا حطيت لكم واحد التشكيلة متنوعة تستافدوا منها، ويعني وهي كاملة يعني تقريبا كلها جديدة، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كنقول لكم شكرا على المتتبعين القدام والجداد، شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا، والقناة راها غتزيد بكم ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى منكم اللي شاف هذا الفيديو ما ينساش يفعل الجرس باش دائما بقى يتوصل بكل ما هو جديد. كيف ما كتشوفوا معايا هذه جليلبه اللي هي deux pièces، هذا راه تويب جديد كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. جات جليلبه يعني خفيفة عملية بصراحة، جات انيقه في اللبسه ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. التويب مسلم من الفوق خفيف، وكاينه هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، حتى هو بالبرشمان والعقيدات بلديا كيف ما كتشوفوا معايا، تفتيحات في الجناب، لوين مخيط بال dégradé ديالو، وبالطبع موديل اخر مع لوين جديد كيف ما كتشوفوا معايا. هادو جليلبات ديال الراندا، يعني راندا خفيفة كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، ومطروزين في الكمام، la coupe مخزانيه كيف ما كتجي. وبالطبع هنا شوفوا هاد اللوين عاوتاني كيفاش جا انيق وهماوي في اللبسه ديالو، حتى هو البرشمان والعقيدات بلديا، فتيحات في الجناب كيف ما كتشوفوا معايا، مع لوين اخر. بالطبع انا كنحط لكم كل موديل باللوين ديالو باش كل واحد كي اللوين اللي تيعجبو كيشوف مثلا باش غيخيطو، لا من ناحية كيشوفوا اللوين الشال اللي كيمشي معاه. وشوفوا عاوتاني معايا هاد اللوين هذا كيفاش جا، بالطبع عشاق البرشمان. هادو جليلبات كاملين بالبرشمان كيف ما كتشوفوا معايا، اللي جاو خفيفين وانيقين في اللبسه ديالهم، مع لوين اخر. بالطبع la coupe مخزانيه اللي كتجي غاية في الروعة كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا عاوتاني لوين اخر كيفاش جا في اللبسه ديالو، لوينات هادئين انيقين في اللبسه ديالهم. وهنا مع لوين اخر عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا. انا كنحط لكم تشكيله متنوعة بجميع اللوينات ديالها باش كل واحد تعرف اللوين كيفاش كيطلع فيه الخياطة، كيفاش كيطلع مثلا في اللبسه ديالو. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم خوتي وخواتاتي، اللي عجبو المحتوى اللي كندير ما يبخلش عليا ويفعل زر الجرس باش دائما بقى يتوصل بكل ما هو جديد. كيف ما كتشوفوا معايا la coupe مخزانيه اللي كيجيو انيقين في اللبسه ديالهم. وهنا لوين اخر عشاق الازرق الملكي اللي كيجي هماوي في اللبسه ديالو كيف ما كتشوفوا معايا، مخيط غير بالراندا خفيفة والطرز في الكمام، جات انيقه في اللبسه وزويونه. وهنا لوين اخر بالطبع كيف ما كتشوفوا معايا، كيجيو انيقين في اللبسه ديالهم. كل ما كانت جليلبه خفيفة كل ما كتجي انيقه في اللبسه ديالها. وهنا عندنا عاوتاني هنا جليلبه اللي هي نيت بالراندا ومطروزه كيف ما كتشوفوا معايا. هادو اللي كيعجبوهم جليلبات عامرين، هابطة عامرة حتى لتحت ومتعطيها في الكميمات عاوتاني. هنا نفس الموديل، التغيير في اللون فقط كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي كيفاش كتجي في اللبسه ديالها انيقين. هادو اللي كيعجبهم جليبات عامرين. هنا موديل اخر ولوين اخر بالطبع. شوفوا معايا هاد البرشمان كيفاش جا، والعقيدات بلديا والفتيحات في الجنب كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، انيقه في اللبسه ديالها بالطبع مع لوين اخر كيف ما كتشوفوا معايا. وحتى خياطة يعني حتى هي مختلفة. انا دائما كنحط لكم يعني التشكيلة متنوعة باش كتستافدوا منها كاملين. هنا نفس الموديل السابق، التغيير في اللون فقط كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، التغيير في اللون فقط. هنا اللوين مخيط بال dégradé ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا عاوتاني هاد اللوين شوفوا كيفاش جا انيق في اللبسه ديالو، هماوي منخوي. هنا la coupe مخزنيه، الفتيحات في الجناب والفتيحة القدام كيف ما كتشوفوا معايا مع هاد اللون الزهري ال rose كيف ما كتشوفوا معايا اللي مخيط بالازرق ملكي حتى هو كيفاش طلع في اللبسه ديالو، جا عاطي العين بصراحة، كيجي انيق في اللبسه ديالو. اللوينات بصراحة كاملين زويونين والاذواق كتختلف. شوفوا معايا هاد اللون هذا الشق البرشمان و la coupe المخزنيه كيف ما كتشوفوا معايا بالفتيحات في الجناب والفتيحة في الوسط. وهنا عاوتاني موديل اخر بالطبع كيف ما قلت لكم عزيزاتي انها تشكيله اللي هي متنوعة. هنا يعني حتى هي la coupe مخزنيه مطروزه غير في الكميمات فقط. وهنا لوين اخر عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا، تهلو عشاق البرشمان كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم. هنا البرشمان هابط حتى لتحت و la coupe مخزنيه فتيحات في الجناب. وهنا عاوتاني هاد الموديل حتى هو شوفوا كيفاش جا في اللبسه، عشاق الراندا هذا اللي كيبغيو جليبات عامرين، يعني تشكيله متنوعة. واللي شاف la vidéo هنا كنقول لك اختي ولا خويا ما تبخلش عليا بال like وفعل الجرس وشي commentaire يكون محفز. بقاو دائما تخليو ليا les commentaires الزوينين راه كنقراهم وكنجاوب عليهم. شكرا لكم على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا، ونخليكم مع البقية ديال الفيديو. تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخير، راهو فيهم موديلات اللي هما بزاف غتستافدوا منهم، يعني موديلات غتستافدوا منهم اللي هما كثارين. كنتمنى هاد الموديلات اللي حطيت لكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء مع فيديو قادم ومع موديلات جداد ان شاء الله يا ربي، وشكرا لكم على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم.